كوكو لي في جيسبر انكم تكونوا بخير وعلى خير وان الفيديو ديال اليوم يصيبكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جيت باش نبارطاجي معكم واحد لا غوسيت اللي هي لا غاليت دي روا فرانجيبان. جوست بور vous informer البنات l'histoire ديال هاد لا غاليت دي روا c'est une galette traditionnelle كيديروها لا ماجور بارتي ديال اوروبا وميم او ليبان et aussi au Canada كيديروها pour célébrer واحد لا فيت religieuse ديالهم. وان فيت هي كيبغيها الكبير والصغير، عليها انا فضلت نشاركها معكم في القناه ديالي فوفا شانيل. ودابا يلاه ندوزو باش ناخذوا المقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاجوا ليها لا بات فويتي وغادي نحتاجوا ليها اون كريم اللي غنصاوبوها اونصامبل. Au début, بغيت نقول لكم اننا غنوجدوا لا بات فويتي اونصامبل، مي سيت فواسي غادي ندير معكم اون بات فويتي انفيرسي et non pas classique. نورمالمون لا بات فويتي كلاسيك كتكون لا بات ديال الزبده هي à l'intérieur ديال لا بات de la farine. Cette fois-ci, on va faire l'inverse. On va mettre la pâte ديال البور هي اللي تكون على l'extérieur وغادي نخدموها. داكوغ، غادي نوريكم لي زيتاب والمقادير اللي غادي نحتاجو. غادي ناخذو pour la pâte غنحتاجو 350 غرام دو فارين تكون جوده مزيانه. انا هنايا استعملت لو تي 55 وغادي نحتاجو ليها 150 ml d'eau froide وغادي نحتاجو une cuillère à soupe ديال فينيغر بلون والملحه. انا هنا الملحه درت 15 غرام وغادي نحتاجو 115 غرام ديال الزبده اللي غادي ندوبها ابري. اي بور لو فويتاج المهم جوده عاليه، وهنايا غادي نحتاجو بالنسبه للزبده 375 غرام دو بور. ودابا غادي نبداو التحضير ديال لا بات فويتي انفيرسي. او ديبي غنشدو هذا الماء ونرميو فوق منه الملحه، واحد المعلقه اللي قلت لكم ديال الخل، وغادي نحركوه مزيان. وغنشدو هاد لي 350 غرام ديال لا فارين ونشدو هاد الماء مع الملحه والخل وغادي نخويوه هنا. ونحاولوا نبداو نخلطوه شويه بشويه. اونتر طون انا راني ذوب الزبده، خصها تكون بارده دايبه وهي بارده عاد نزيدها على لاباط ديالي. بسم الله. غادي نزيد لي 115 غرام دو بور فوندو غنحاول نجمع هاد لاباط كامله حتى تولي ليا اون بات ليس هوموجين. فوالا دابا غادي نحاول نطلقها مستطيل وغادي نديرها فيلم اليمونتير وغادي نخشيها في الثلاجه لمده ساعه. و اونتر طون غادي نجبد لو روبو ديالي وغادي نحضروا فيه دابا الزبده. غادي ناخذوا لي 375 غرام ديال الزبده نديروها في الروبو ديالنا اي بي نزيدوا عليها طحين وغادي نحاولوا نخدموا هاد الزبده حتى يدخل لينا الطحين كله ما يبقاش، ونخدموها مزيان حتى تولي كوم اون بوماد. دابا الزبده ديالنا هي تدخل ليها داك الطحين كامل. دابا غادي نحطوه على فيلم اليمونتير وغادي نوجد واحد المستطيل اللي يكون الحجم ديالو كبر من الحجم ديال المستطيل ديال لاباط اللي درتو طالور. هانتوما غادي تشوفوا معايا. ها هي دابا وجدتها. انا غادي نخشيها 1 اور في الثلاجه حتى تجمع راسها مزيان وعاد نكملوا ليطاب سويفونت.
بعد ما خرجت لو بور مانيي من الثلاجه درتو سور بابي دو كويسون ودرت عليه شويه ديال الطحين. ودابا غادي نحاول نطلق منه غير شويه، نزيد نطولها غير شويه باش تجيني لو دوبل ديال ديك لاباط. غادي نهز هاد لاباط اللي درت في الكونجيلاتور وغادي نهز هاد لابارتي ديال الزبده وغادي نجيبها لهنا. من بعد ما كنحيد الطحين اللي عندي هنايا زايد فوق الزبده كنحاول نسدهم هنا في هاد لي بور وندير ليها هكا تتسد. غنشدها وغادي نخشيها في الثلاجه 30 مينوت. وهنا من بعد ما خرجتها من الثلاجه غادي نحاول نطلقها عاوتاني، نطلقها لو ماكسيموم حتى تولي تقريبا واحد 8 ملم. وغادي نوريكم الطريقه ديال الفويطاج. ودابا غادي نشدو هاد الطرف، غادي نشدو هاد الطرف هذا وغادي ندوروه لو 2 تيير ديال لا لونغور ديال هاد لاباط، لو 2 تيير هكا. غنصاوبو لو 2 تيير كمسا ونحاولوا ناجوستيو هادو لو ماكسيموم ونجيبو هاد الطرف الثاني ونحطوه هكا. نحاولوا هذا نجيبوه حتى لهنا عاوتاني. هذا نحاولوا ناجوستيو هاد لي كوتي. داكوغ. عاوتاني نهزو هاد لو كوتي ونديرو على لا بارتي هنايا. دابا غنديروها فيلم اليمونتير وغنخشيوها في الثلاجه لمده ساعتين. هنا البنات من بعد ما دازت 2 زور في الثلاجه جبتها وغادي نعاود نفس العمليه. غادي ندير شويه ديال الطحين سور لو بلان دو طرافاي وغادي نحاول نطلقها انكور اون فوا تكون على 8 ملم. وغادي نطويوها عاوتاني 2 تيير كيف درنا المره الاولى. نشدو هاد الجهه ديال هنايا ونحاولوا نالينيوهم ونحيدوا ليكسيدون ديال لا فارين الا كاين. ونهزو هاد لابارتي عاوتاني اللي هنا وغنديروها هنايا وغادي نعلموها بيدينا على اساس درنا ليها 2 ديال لي تور. داكوغ. غادي نلوها انكور اون فوا فيلم اليمونتير وغادي نخشيوها ساعتين في الثلاجه. هاد لو طون دو روبو في الثلاجه راه شيء مهم ولا بات فويتي باش الا خشيناها كطيب ما كتقطعش لينا. هنا البنات عاوتاني خرجتها من الثلاجه من بعد ما دازت ساعتين ديال المكانه. دابا غندير شويه ديال الطحين وغنحاول نطلقها عاوتاني باش ندير لا تروازيام ايتاب ديال الفويطاج. غادي ندير لا ميم اوبيراسيون. غادي نحاول نطلقها على 8 ملم. ودابا غادي ندورها ان تور كومسا وغادي نشد هاد لا بارتي وغادي ندورها على لا مواتي ديال لا لونغور ديال لاباط. قبل في لي دو زيتاب كنا درنا لو 2 تيير، دابا غادي نديرو لا مواتي. وغادي ندوزو عليها هكا شويه ديال المدلك وصافي. وغادي نديروها فيلم اليمونتير وغادي نخشيوها في الثلاجه لمده ساعتين قبل ما نستعملوها. ومن الاحسن
احسن نخشيوها في الثلاجه ليله كامله باش كيكون ان بون فيتاج. دابا ميد ما غادي نخشيها في الثلاجه غادي ندوزو باش نوجدو لا كريم داموند اللي غادي نوجدو بها لا غاليت دي روا فرانجيبان. لي زانغريديون اللي غادي نحتاجو لا كريم داموند غادي نحتاجو 150 غرام ديال بودر داموند و150 غرام ديال السكر سنيده و150 غرام ديال الزبده تكون فريمون تري مو على حراره المطبخ. وعندي هنا 3 ديال البيضات بوغ لا كريم، بيضه وحده لا دوغور، وعندي واحد المعلقه كبيره ديال الفاني ليكيد. غنحاولوا نطلقوا هاد الزبده مزيان حتى تطلق لو ماكسيموم. من بعد نزيدوا عليها السكر وغادي نخدموها مزيان نخلطوه حتى يدخل هاد لو سكر. من بعد ما خلطت الزبده مع سنيده دابا غادي نشد بيضه بيضه وغادي ندخلها في هاد لا كريم. نزيد البيضه الثانيه نزيد البيضه الثالثه دابا ودابا غادي نزيد لا بودر داموند ودابا غادي نزيد معلقه ديال لا فاني ليكيد. غنخلطها مزيان حتى تدخل لا فاني اي غادي نديرها في لا بوش ادوي وندوزو نوجدو لا بات. من بعد البنات ما داز ساعتين في الثلاجه انا خرجت لاباط ديالي وحيدت منها واحد لابارتي وغادي نحاول نطلقها وغادي نوجد واحد دو سيركل. لو ديامتر ديالهم غادي يكون واحد 24 سنتيمتر. انا استعملت هاد المول تحت هانتوما غتشوفوا معايا كي غادي ندير ليهم. وغادي نحطو على بابي دو كويسون وغادي نعاود ان دوزيام سيرك. انا دابا درتهم فوق هاد لاطا ديال الفران وغادي نغطيهم وغادي ندخلهم للثلاجه واحد 15 دقيقه وابري غادي نبداو المونتاج ديال لا غاليت دي روا فرانجيبان. ودابا البنات غادي نشد شويه ديال الماء غادي ندوزو على الجنيبات ديال لاباط واحد 2 سنتيمتر باش منين ندير لا كريم داموند او ميليو ما تحلش لينا ما تخرجش لينا كم سا. اي بي غادي نشد ندير لا كريم داموند من لو سونتر ندير بحال الحلزون انا ما غاديش ندير لا فيف دونك غادي نشد لاباط الاخرى وغادي نحاول نديرها فوق منها. وغادي نحاول نابوي على لي كوتي باش ما تخرجش لينا لا كريم. غادي ناخذ واحد الموس وغادي نبدا ندير هكا في الجنيبات من بعد ما ساليت دوزت على داك الموس من الجناب شديت ديك البيضه وفقصتها وطربتها غير بالفورشيت وغادي ندهن شويه لا غاليت ديالنا اون بتيت كوش وما نديروش لي كوتي وغادي نخشيها في الثلاجه بوندون 2 زور وعاد نخرجها.
من بعد ما خرجت لا غاليت دي روا من الثلاجه تدازت ساعتين، كنعاود عاوتاني ندوز عليها واحد الكوش ديال اون كوش ديال البيض هكا بوغ لا دوغور، وما نقيش الجناب. وغادي نزوقها بواحد الطريقه، نتوما كل واحد يدير كيف ما بغى. غنمشيو غير بشويه باش ما نجرحوش لاباط، باش ما تقبوش لاباط بلوتو. فوالا لا غاليت دي روا هي وجدات. غادي نكون سخنت الفران على درجه 200 وغنخشي فيها لمده 20 مينوت، وابخي غادي نقص الحراره غنردها 180 درجه وغنخليها 30 مينوت اون بلوس. غادي نحاول ندير فيها شي تقيبات هنا باش تنفس، ما نديروش في لو سونتر، نو نديرو في لي كوتي. Et voici البنات notre galette des rois frangipane ملي خرجت من الفران جات بهذا الشكل. نتمنى انه يعجبكم. جوست بور فو دير البنات، هاد طريقه التحضير ديال لا بات فويتي انفيرسي ديما كتعطيني واحد الريزولطا اكثر من رائع، وهي المعتمده عندي في جميع التحضيرات اللي تندير، سواء كيكونوا سالي ولا سكري، حيت فريمون كتعطي ان تري بون فويتاج والريزولطا كيكون اكثر من رائع. انتما كي كتشوفوا نتمنى ان الفكره والوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها وتردوا عليا الخبر في لي كومونتير وتشجعوني بيان سور الى عجبكم المحتوى ديال القناه ديالي، وما تبخلوش عليا بلو بارطاج وبجيم وشي ريكومونداسيون تكون فعاله تركه. سور سو غادي نقول لكم قتاش وفين غنشوفكم طبعا في الفيديو المقبل ان شاء الله. الى اللقاء.